ستشاهدون في هذا الفيديو كيفاش تلقاو غاسين ديال 3 بلس 2 زي. دابا حنا الحاله اللي عندنا في ليكزارسيس ساهله، ولكن تعطيكم انا حاله اصعب حاله يمكن تحط لكم. انا وصلوا ليها يخمس حتى هذاك باش تكتبوا عدد عقدي على الشكل الاسي او على الشكل المثلثي. اش كديروا؟ لاحظوا عندنا في السينوس، دونك هذه اللي كنقلبوا عليها كنقلبوا. لا تنسى ذلك. انا نشرح لكم شنو هي العلاقه ديال الالاف. بان لكم ان هذا تقدروا تكتبوا على الشكل الاسي. هذا عارفين 1 بلس اي موان 1 بلس اي ولا 1 موان اي، هذوك كتعرفوا تكتبوا، ولكن هاد غاسين دو يبقى داير لكم الالاف. ايكواسيون دو دوزيام دوغري نتوما تكونوا فاهمينها، فهمتي؟ انا عاد تنثبت لكم معلومات، انا عارف الناس ديال سيونس مات فوالن. فعل الخدمة خدمة العزيمة. كنستهانش بالقدرات ديالكم. تقدم إلى الأمام، نحن معك، سوف تصل. عارف ان عندكم عزيمه واصرار وتديروا مجهود، لانني حتى انا كنت سيونس مات. أنت تستطيع. وباقي سيونس مات. وديما عسكرة القمر. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، مرحبا بكم في الجزء الخامس من سلسله الاستعداد للامتحانات الوطنيه. في هذا الجزء ما غنبقاوش في الدوال، وانما غندوزو للكومبلكس، لانه الكومبلكس الاعداد العقديه في الفيسبوك قلت لكم واش تبغيو، واش نبقاو في الدوال ولا ندوزو للكومبلكس ولا ندوزو للستركتور ولا ندوزو ولا نبقاو في الدوال ولا ندوزو للاريثميتيك. اغلبيه ديالكم قالوا لي ستركتور وقالوا الكومبلكس، ولكن الاكثريه قالوا الكومبلكس. بالنسبه اللي بغى يلتحق بخدمه الاستعداد الوطني اللي هي خدمه ليست مجانيه، وفيها كنحط دي فيديو بحال هادو اللي كتفرجوا فيهم. كاين ان جروب اللي هو في فيسبوك كنحط فيه لي فيديو، كنديروا فيه دي لايف، كذلك جروب في واتساب اللي كنجاوب فيه على الاسئله ديالكم وكنعطيكم التمارين تخرجوهم وتصيفطوا لي الحلول وكنناقش معكم. اللي بغى يلتحق بالمعلومات غتلقاوهم في اسفل الفيديو. وقليل اللي قالوا الحسابيات، وحتى واحد ما قال نبقاو في الدوال. دونك هنايا غندوزو للكومبلكس وغنحاول نخدم واحد ليكزارسيس من واحد الوطني اللي هو ديال 2018. وهاد الوطني المهم احنا ماشي الهدف ديالنا هو نخدمو الوطني، ولكن غنحاولوا نستخرجوا ونشرحوا الحوايج او الاساسيات اللي كاينه في هذا الوطني. يعني مثلا عندنا معادله من الدرجه الثانيه، كيفاش نحلوا معادله من الدرجه الثانيه في الاعداد العقديه، نشرحها لكم اون جينيرال ايتترا كما درت في الدوال، نفس القضيه. وكنعتذر بزاف على التاخر ديالي في هذا الفيديو، لانني كان خصني نحطو نهار الحد، ولكن تعطلت بسبب ان الحاسوب كان تخسر ليا، عاد صايبتو داكشي. عافاك اخويا لما شعل، عافاك لما شعل، والله ما باقي نحلك، انا مزوق. المهم نبداو. ليكزارسيس تيقول لنا انه سوا ام ان نومبر كومبلكس، ام عدد عقدي. مزيان. الجزء الاول كاين الجزء الاول والثاني في هذا ليكزارسيس. هاد ليكزارسيس غنعرفو فيه بزاف ديال الحاجات. غنعرفو فيه اولا كيفاش اننا نحلو معادله من الدرجه الثانيه، الحلول ديالها بيان سور، وغنعرفو الصيغه ديال الدوران والخاصيه ديال الدوران شنو هما. غنعرفو شنو كيفاش تكون ولا فوقاش تكون واحد النقط اليني مستقيميه، وفوقاش يكونوا دي بوين كوسيكليك، وحوايج اخرى اللي غتجيبها الهضره وصافي غنهضروا عليها حتى. دونك نبداو. نعتبر في مجموعه الاعداد العقديه المعادله او ام اللي هي هذه، فيريفي كو تحقق ان دلتا هو هذا العدد، هو مميز معادله او ام. اولا قبل ما نبداو نهضروا نجيو مباشره ملي كتكون عندنا شي معادله ندوزو للطابلو.
شي معادلة كتكتب على شكل أ زد كاري بلس بي زد بلس سي إيكال زيرو، بحال هاد المعادلات هما اللي هما ديجا نتو كنتو كتحلوهم في ار، ولكن كتحلوهم كتحسبو دلتا كيخرج لكم بوزيتيف ولا إيكال زيرو، وملي كيخرج نيجاتيف كتقولو ليكواسيون نادمي با سوليسيون دون ار، ولكن ادمي دي سوليسيون دون سي. دونك هنا لوسكون كالكول دلتا اللي هو نفس الصيغة بي كاري موان 4 أ سي، هنا خصكم يعني خصكم هاد دلتا يعني يقدر يخرج لكم عدد عقدي، مثلا يقدر يخرج لكم دلتا هو المشكل هنا شنو هو كاين، شنو كاين المشكل؟ الحلول بيان سور غادي يكونوا جوج ديال الاعداد العقديه اللي هما نسميوهم زد ان زد دو، ولا نقولوا زد ايكال موان بي بلس راسين دلتا سور دو ا، اولا زد ايكال موان بي موان راسين دلتا سور دو ا. اوكي، هنا المشكل الا كان عندنا عدد عقدي كيفاش نلقاو غاسين دلتا، مثلا كيفاش نلقاو غاسين ديال 3 بلس 2 زي، كيفاش نلقاو مثلا نقولوا حنا غاسين ديال مثلا يقدر يخرج لنا عدد سالب غاسين ديال موان 3، فهمتوا؟ نقدروا هذا خصنا نلقاو الغاسين ديالها، مي كيفاش هذا هنا هو المشكل. ملي كنجيو نعوضو هنايا دلتا يخرج لنا سالب، بيان سور قدام في السي غالبا دلتا كيخرج لكم سالب، وبالتالي الحلول كتكون اعداد عقديه، وبالتالي خصكم جذر دلتا. فهنا عندكم دي كا بحال دابا انا غاسين موان 3 راه نقدر نكتبو هاديك موان 3 هي غاسين 3 اي دو تو او كاري، هنا باينه الغاسين ديالها هي غاسين 3 اي، هنا ساهله باش تلقاوها. ولكن ملي كيكون مكون من جزء حقيقي وجزء تخيلي اللي هما غير منعدمين، فهنا خصكم كتكون عندكم شويه ديال الخدمه. دونك هنا هادشي اللي قالوا لنا، رجعتو شفتو معايا في البي دي اف، هنا قالوا لنا دلتا نبينو كيتساوي شي حاجه او كاري. علاش؟ راه باش هاد جذر دلتا غاسين دلتا نلقاوها بسهوله، فهمتوا كيفاش؟ دونك هما بحال اللي عاونوكم في السؤال، قالوا لكم بين ان دلتا كيتكتب على شي حاجه او كاري، هو انت خصك تكتبوه على شكل شي حاجه او كاري. اوكي، دابا انا غادي نعطيكم اقصح الحالات، يعني لو بلو بيغ دي كا، هو ملي كيعطيكم دلتا تحسبوه، حنا ما غناخدوش شي اكزومبل وكذا، نهضروا اون جينيرال، كتحسبوه مثلا تيخرج لكم شي عدد اللي هو بحال مثلا 2 زائد 3 اي. هنا اشنو غديروا؟ خصكم تكتبوا هذا على شكل شي زد او كاري، اولا شي نسميوه حنا عدد عقدي اللي هو نسميوه هذا دلتا، ياك هذا دلتا، حنا خصنا غاسين دلتا، دونك خصنا غاسين ديال هادي. شنو هو غاسين ديال هادي؟ هو واحد العدد اللي كنديرو له او كاري، يعني كنديرو له او كاري وكيعطينا 2 بلس 3 زي، هذا هو الغاسين. دونك من هنا غادي ننطلقو، اش كنديرو؟ كنحلو هاد ليكواسيون، نديرو له زد، ولا نديرو له ا. رامي عليك يا مدير. باش ميتخلطناش مع لي زد ديال، نديرو له ا. كيفاش نلقاوه؟ هذا هو ديال الكيسيون. كنحلو اون ايكواسيون اللي كترجع لنا نظمه. فوالا شوفوا معايا اش كنديرو، كنبوزيو. دابا حنا الحاله اللي عندنا في ليكزارسيس ساهله، ولكن تعطيكم انا حاله اصعب حاله يمكن تحط لكم. كنبوزيو هكا، ياك هاد ا او كاري ايكال 2 بلس 3 زي، هادي نقدروا نترجموها، يعني الا كان ا هو اكس بلس اي، ا او كاري هي اكس كاري موان اي كاري بلس اي 2 اكس اي. غير كالكول هذا غتكون هي 2 بلس 3 زي. حسبت ا او كاري، فهمتي، على حساب ا هو هذا. دونك هنا عدد عقدي كيسوى عدد عقدي عندها واحد النتائج. Un nombre complexe est égal à un nombre complexe, c'est-à-dire la partie réelle est égale à la partie réelle, la partie imaginaire est égale à la partie imaginaire. هذه égale à 2, ou 2xy égale à 3. égale à 2,
قال 3 زائد حاجة أخرى، حيت هادو يقدروا ميكفيوناش باش نحددو الإكس و الإيكغيك. هنا الهدف ديالنا هو نحددو الإكس و الإيكغيك. شنو خصنا نديرو؟ عدد عقدي كيسوى عدد عقدي، الوغ الموديول ديال هاد العدد العقدي كيسوى الموديول ديال هداك العدد العقدي. دونك خصني نكتب أن الموديول ديال هذا، الموديول ديال هذا كيسوى الموديول ديال هذا. شنو هو المعيار ديال هذا؟ هو غاسين ديال الجزء الحقيقي أو كاري زائد الجزء التخيلي أو كاري، إيكال المعيار ديال هذا اللي هو غاسين دو أو كاري بلس 3 أو كاري. وكتخدمو بهادي، كتخدمو بهاد النظمة. يعني هنا كنت تقدروا ترفعوا أو كاري هنا يتحيد لكم الغاسين ياك، وتخدموا بهاد الشيء. ابخي ديروا اختزالات هنا، تجمعوا معادلة مع معادلة، تنقصوا اكسيتيرا، تعوضوا هنا يمكن تلقاو اكس بدالة ايكغيك، تعوضوا هنا، ابخي تلقاو ايكغيك، يمكن تعتمدوا على هادو بجوج. فهمتوا كيفاش؟ دونك الهدف هو تلقاو اكس و ايكغيك. ابخي كتلقاو داك الأ وكتأكدوا. كيفاش كتأكدوا؟ كتحسبوا الأو كاري ديالو خصو يخرج لكم 2 بلس 3، وعاد كترجعوا كتكتبوا دلتا هو هاد الأ أو كاري. هاد دلتا هو هذا، وهذا لقيناه هو أ أو كاري، وكتخدموا به. فوالا كتشوفوا الحلول اللي هما زد ان زد دو، كتعوضوا غاسين دلتا بهاديك القيمة ديال أ. اوكي، دونك هذا هو لو بلو بيغ دي كا اللي يقدر يتحط. مي حنا عندنا الحمد لله هنايا القضية زوينة. هنايا غنرجع للمعادلة ديالنا. المعادلة ديالنا هنا رجعو البي دي اف، شوفوها معايا، هي هادي. البي هو اي ام بلس 2 و سي هو اي ام بلس 2 موان ام ايكال 0. تأكدوا ديما أن عندكم هنا ايكال 0، سينو راه كان عندكم شي عدد هنا خصكم تحولوا وتردوها ايكال 0 باش تكون عندكم السي الحقيقي، ماشي عندكم تقولبوا في هاد القضية. دونك الكيسيون 1، السؤال 1 نخرجو هنا دلتا، غير حساب دلتا هو بي او كاري موان 4 ا سي. هنايا البي عندنا هي اي ام بلس 2 زد، شنو زد بلس 2 au carré moins 4 fois 1 fois im plus 2 moins m. Voilà, on a كيبقى غير الكالكول. im au carré هي moins m au carré، donc غنزرب شويه بحساب بلس 4 im plus 4 moins 4 im moins 8 plus 4 im 4 m. Voilà. هنا تمشي لي هادي بهادي، موان ام كاري بلس 4 ام و 4 موان 8 هي موان 4. هنا خصكم تفكروا كيفاش تردوا هادي او كاري، يعني خصكم ديروا معادلة من الدرجة الثانية. هنا كاينين 2 ميثود، كاين اللي غيعرف يكتب هادي على شكل او كاري، يعني يردها متطابقة عامة، يعني يدير لها هاد ام موان ام كاري هي ام كاري، و غيبان له ان هاد موان 4 هي راه هي 2 زي او كاري هاك، وغيبان له ان هادي فوالا هنايا موان بلاتي، غيبان هنا خصو يدير موان 2 زي، فوالا على حساب داكشي اللي كاتب لنا تما. وهادي هي موان 2، نحاولو نكتبها على شكل متطابقة، موان 2 فوا اي ام فوا موان 2 زي. لا بلاتي، لا هادي غتكون 2 اي او كاري، وهادي غتكون 2 فوا اي ام فوا هاد الموان يمشي لنا بسبب انه غتكون اي وحدة اخرى هنا 2 زي. فوالا 2 في 2 4 اي موان 1 تولي بلوس ام، ها هي هنا بلوس. دونك هادي هي اي ام موان 2 زي لو تو او كاري. هادي هي الميثود الاولى. كاين اللي غيعرف يكتبها او كاري هكا، كاين اللي شنو غيدير؟ غيشد هاديك اللي هو ما عطا والو، هاديك اللي هو ما عطا والو، هادي يشدها وينشرها ويبين انها كتسوى هادي،
يا دونك غيحبس الكالكول هنا وغيمشي يشد هادي ينشرها بان كتسوى هادي، دونك غادي يقول دونك دلتا هو هادي. دونك كاين هادي دو ميثود. دابا هنا عاطينكم النتيجة قالك تحقق انها راه ساهلة صافي. دونك هذا هو دلتا لو ديسكريمينون ديال ليكواسيون. نرجعو للبي دي اف. قالوا لنا هنا في باء يعطي حسب قيم ام مجموعة الحلول معادلة او ام. هنا بما ان هنا عندنا عدد عقدي ام اللي هو انكوني، فلي سوليسيون غيكونوا اون فونكسيون دو ان، هادي باينة اون فونكسيون دو ام، باينة هاد القضية. ف لي سوليسيون غتقلبوا عليهم نورمال عاديين. دونك غنحاول نزرب. دونك بان ليا ندير واحد اللعيبه واخا تعذبني شويه في المونتاج، وهي انني نزرب هادشي. دونك لي سوليسيون هنا في هاد الحاله غادي يكونوا زد، غيكون زد هادي باء، زد ايكال او غادي يساوي المقابل او الكونجوغي ولا المرافق ديالها. دونك انا كتبت انا صغيره. كاين اللي كيدير كيسمي هذا زد ان وزد دو كيقول هو زد ان بار. كاين اللي كيدير هاد القضيه اختصار زوين صراحه. دونك هنا كيبقى غير الكالكول، كيبقى جوست لي كالكول. هادي هي موان اي ام موان دو موان، هادي غنحيدو الكاغي مع الغاسين، غيبقى موان اي ام بلس دو زي سور دو. دونك زد ايكال موان دو اي ام موان دو اي ام بلس دو زي moins 2 sur 2 z égale يكفينا تحيدو ديك 2. دونك هنا كيبقى غير كالكول، تيبان لي بلا ما نضيع وقت في هادشي. دونك مقاس. والله انا لو كنت قادر كنت هديه، بس مش قادر. لا نكمل ماشي مشكل. كان ليا هنايا نزرب عليها دغيا، ندير اي ولا موان دو اي ام اي فاكتور موان دو ام ياك بلس دو موان دو سور دو. هنا غنعمل بداك دو ما تبقاش، غتولي عندنا غنجيب هادي ادي من هنايا موان زان بلس اي فاكتور ان موان ام مزيانة بحال هكا سور دو. وهذا غيكون هنا تبعو لي كالكول غيكون او زد هو المرافق ديال هذا. تقدروا تكتبوا هذا هو موان زان دومي، ديروا هو موان زان دومي. لا هنا خصها زل جوج، عفوا سمحوا لي خصها زل جوج صافي. هو هذا او زاد هو موان زان موان اي فاكتور ان موان ام. دونك هنايا رانا غلطت، ماشي ما خصكمش راه غلطه داك الزيت الثاني اللي كتبت، لانه يمكن لك دير هاد القضيه ديال انه هو مرافق، ولكن تما راه تخلط الحساب. دونك ما يمكنليش ندير هاد القضيه. دونك انا نتعمد نخلي لكم هاد الخطا باش نتوما ما تطيحوش فيه، لانه راه ماشي هو هذاك زد اللي خصنا نعاودو لي كالكول. وغتمشي لنا موان اي ام غتمشي مع اي ام غتحيد هذيك ام كاع غتخرج لنا موان زان موان اي. هي دي السوليسيون اللي غادي تكون. دونك هادو هما لي سوليسيون اللي غادي يكونوا فوالا اس ايكال راكم عارفين. دابا ندوزو البي دي اف. كيسيون 2 قالك بوغ ام ايكال اي راسين 2 اكتب حل المعادله على الشكل الاسي. دونك كنا نحتاجوه. بالنسبه لام هو هاد القيمه، نعوضو ام بهاد القيمه ونكتبو هاد الحلين هاد دو سوليسيون نكتبوهم على الشكل الاسي. كنتمنى ما نكون غلطتش فيهم. سينو يتعكسنا هادشي. دونك زد هادي كيسيون 2 نرجعو للطابلو. فهاد زد غنعوضو ام بإي غاسين 2. دونك نبداو بالاول، غيكون هو موان زان
نسميوه زد ان، ها زد ان او موان ان بلوس اي فاكتور ان موان ام غنعوضها ب اي غاسين دو، هذا نحيدو ايغال موان ان بلوس اي، هنا غنشر اي بلوس غاسين دو ايغال ها. دونك هنا بحال عندي غاسين دو موان ان بلوس اي. هنا شنو خصكم ديرو صراحة؟ خصكم تخدمو اي تكنيك اللي هي انه هنا شنو بان لكم ان هذا تقدروا تكتبوا على شكل أس، هذا عارفين ان بلوس اي موان ان بلوس اي ولا ان موان اي، هادو كتعرفوا تكتبوا، ولكن هاد غاسين دو يبقى داير لكم الإرادة. هنا راه غيبان باين انه يعني بالخبره ديالكم في التمارين وداكشي انكم راه هنا ملي غديروا تعملوا بالمعيار غيكون فيه غاسين دو، ابخي غتخرج لكم شي حاجه بهذا الشكل، غتخرج لكم ان بلوس شي شكل أسي بحال هكا. وهذه كنعرفوا كيفاش نتعاملوا معاه. كيفاش كنتعاملوا مع هذه؟ كنعملوا باكسبونسيال. هذه اللي هنا هاد واحد تنكتبوه على شكل اكسبونسيال اي تيتا سور دو فوا اكسبونسيال موان اي تيتا سور دو، حيت غيولي الأس فيه زيرو دونك هي ان. وهذه هي اكسبونسيال تيتا سور دو فوا اكسبونسيال اي تيتا سور دو، وهذه هي اكسبونسيال تيتا، وكتعملوا باكسبونسيال تيتا سور دو، وكتعطيكم هذا معمله بهذه. وهذه كتخدموا اولار، وانا نشرح لكم شنو هي العلاقه ديال اولار. انا وصلوا ليها يخمس حسابك. شنو كان موان زان اي فاكتور ان موان ام، ما عرفتش بلاتي. هو هذا، دونك هو مرافق ديالي هي هذا، تنعقلها انا راه واعر يعني. بلاتي نكتبو هنا من واعر، بلاتي نكتبو هنا القاعدة التالية. أنت تستطيع. موان ام. الوغ هنا اش غندير؟ غاسين دو باش تكتبوا عدد العقدي على الشكل أسي او على الشكل المثلثي. اش كديروا؟ يعني الا كان عندكم واحد العدد ا بلس اي بي بغيتو تكتبوه على الشكل المثلثي، وبلا كتبتو على الشكل المثلثي راكم كتبتو على الشكل أسي، سي فاسيل. الا بحال هادو اش كديروا؟ كتحسبوا دابا كان هذا هو زد، كتحسبوا موديل دو زد اللي هو غاسين ا كاري بلس بي كاري. اش كتجيو كتعاملوا به؟ يعني كتعاملوا بغاسين ا كاري بلس بي كاري هي فاكتور ا سور غاسين ا كاري بلس بي كاري بلس اي بي غاسين ا كاري بلس بي كاري. ملي كتعاملوا بهذا كتحاولوا تشوفوا هذا هو الكوس والسين ديال اش هادو اللي هنايا. دونك اول خطوه خصكم تعملوا بالمعيار، هذه هي اول خطوه. دونك انا بغيت نكتب هذا موان زان بلس اي، بغيت نكتبو على الشكل مثلثي. اش غندير؟ خصني نحسب المعيار ديالو. المعيار ديالو هو غاسين موان زان او كاري بلس ان او كاري اللي هي غاسين دو. دونك خصني نعمل بغاسين دو، وانا عندي غاسين دو لا مزيان. دونك غنطيح في هذيك اللعيبه. دونك هنا غنعمل بغاسين دو هي غاسين دو فاكتور موان زان سور غاسين دو اللي هي موان غاسين دو سور دو بحال حيت موان زان سور غاسين دو نضربو تحت في غاسين دو الفوق في غاسين دو عطيكم هادي. كذلك في لوطخ كوتي غتكون هي اي غاسين دو سور دو. غاسين دو سور دو شنو هو غاسين دو سور دو؟ هو الكوسينوس اي السينوس ديال بي سور 4. ولكن هنا كاين واحد الموا، لان الشكل المثلثي او الاسي هانت الشكل المثلثي هو يكون عندنا ار اللي هو المعيار فاكتور كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا ياك. افيك هاد تيتا خصها تكون واحد الزاويه ما بين خصها تكون واحد الزاويه اللي هي ما بين زيرو وصغر من لو بي
يعني تكون زاوية رئيسية، واحد أونغل اللي هي أونغل اللي هي رئيسية، يعني ما فايتاش دو بي، يعني ما مردداش دو بي. دونك و ار خصو يكون بوزيتيف، وهنا لاحظوا ما خصوش يكون موان بلوس، خصو يكون بلوس بلوس. عاد كيتسمى الشكل المثلثي اللي هو هذا نقدروا نكتبوه هو ار اكسبونسيال اي تيتا. هذا الشكل اوسي لا فورم اكسبونونسيال، وهذه لا فورم تريغونوميتريك دان نوم كومبلكس. اوكي، دونك هنا عندنا مشكل اللي هو موان، ولكن انا كنقول لكم هاد الموان ما ديوهاش فيه في الاول، نتوما غير كتبوا بحال هكا راسين دو فاكتور، كتبوا هذا راسين دو سور دو هي كوس بلس او 4 مزيان، وهنا راسين سور دو هي سينوس بلس او 4. خصكم تكونوا حافظين الجدول ديال القيم، اللي ما عارفهمش يمشي للكور ديالي اللي دايرو سميتو لو كالكول تريغونوميتريك، راه داير كور فيه ساعة تفرجوا فيه، راه فيه كلشي. دونك هنا اش خصكم ديروا هاد الموان باش تحيدوه؟ شنو خصكم تقلبوا؟ هنا تيبان لي خصني نرجع نشرح لكم لي كا اللي كاينين. بعض المرات كيقدر يكون عندكم موان كوس بلس سين بلس اي سين، هذه هي الحاله اللي عندنا. شنو خصكم تقلبوا؟ خصكم تقلبوا على الزاويه. دابا الا كانت عندنا شي زاويه تيتا، ها شنو هي الزاويه اللي عندها الكوسينوس متقابل مع تيتا؟ دابا الكوسينوس ديال تيتا هو هذا. شنو الزاويه اللي عندها موان كوسينوس ديال هاد تيتا؟ هي هاد الزاويه، ها هي عندها نفس المسافه. دونك وعندها نفس السينوس، لاحظوا عندها نفس السينوس. دونك هذه اللي كنقلبوا عليها كنقلبوا. لا تنسى ذلك. وشنو هي هذه؟ هي بي موان تيتا، هاد الزاويه بي موان تيتا، مشيت ببي ورجعت بتيتا. اوكي، دونك يكفي انني ندير هادو هما راسين دو بلس راسين دو فاكتور، هادي نكتبها هي كوسينوس بي موان بي سو 4 بلس اي، وهادي نكتبها هي سينوس بي موان بي سو 4. اوكي، لان كوسينوس بي موان بي سو 4 هو موان كوسينوس بي سو 4، وسينوس بي موان بي سو 4 هو سينوس بي سو 4. وهنا كنكون تخلصت من هذاك الموان اللي هو عندي. هنا كيكفي انني نحسب كوسينوس. انا غنديرها نيشان في لا فورم اكسبونونسيال، هذه غتكون 3 بي سو 4، هنا 3 بي سو 4، دونك غتكون هي اكسبونونسيال اي 3 بي سو 4. كاينين دوطخ كا، بالمرات تيقدر يكون عندكم، نشرح لكم لي كا الاخرين، يقدر يكون عندكم كوسينوس موان اي سينوس. شنو خصكم ديروا؟ رسموا الدائره المثلثيه، ها تيتا. شنو هي الزاويه اللي عندها نفس عندها موان سينوس ولكن عندها نفس كوسينوس؟ ها هي هادي، نديروها هكا، ها هي عندها نفس الكوسينوس ولكن لي سينوس اللي هما اوبوزي. وشنو هي الزاويه؟ هي موان تيتا. هنا باينه كوس، يكفي تحط هذه تردها هي كوسينوس ديال تيتا، هي كوسينوس موان تيتا، حيت كوسينوس موان تيتا هي كوس تيتا بلس اي سينوس موان تيتا. مي فيت اتونسيون خصها تكون نفس الزاويه هنا، نفس الزاويه. اوكي، كاين ان اوتر كا اللي هو تقدر تخرج لكم، نعطيكم لي كا كاملين. تقدر تخرج لكم مثلا تكون عندكم هنا موان كوسينوس موان اي سينوس ديال تيتا بيان سور. شنو خصكم ديروا؟ خصكم تقلبوا. الا كان عندكم واحد ديما رسموا تيتا بعدا هي الاولى هنا. شنو هي الزاويه اللي عندها السينوس والكوسينوس متقابلين بجوج؟ هي هذه، عندها دي كوسينوس اوبوزي اي دي سينوس اوبوزي. وهادي شنو هي؟ هي بي بلس تيتا. اوكي، هي بي بلس تيتا. دونك كديروا ديك القضيه على بي بلس تيتا، كديروا هاديك تكتبوها هي كوسينوس بي بلس تيتا بلس اي سينوس بي بلس تيتا. شنو بقى شي كا اخر؟ كاين الكا الاخر هما يكونوا بلس بلس، هذيك راه ديجا مكتوبه على الشكل المثلثي، دونك ما ندير لها والو. والزياده
من رأس الأحمق. يا للروعة. دونك ولكن هنا نرجعو دابا للوكا اللي عندنا. دابا هنا واش كتبنا فعلا هاد العدد على الشكل الأسي، حيت هما قالنا في الكيسيون كتبوا على الشكل الأسي. واش كتبناه؟ لا مازال، ليش؟ لماذا؟ حيت الشكل الأسي هو ار اكسبونسيال اي تيتا، وحنا عندنا هادي واحد الأداة زائد. دونك مازال خصنا الخدمة. الوغ دابا غنكمل هنا، غادي نكمل هنا. نتمنى تكونوا شفتوا كاع لي كا باش تبغيو تخدموا دوطخ كا تقدروا تطبقوا عليهم هادشي. دونك كمل هنايا ايكال. هنا غنعمل بغاسين دو. علاش؟ باش نحصل على ديك لا فورم اللي قلت لكم 1 بلس اكسبونسيال اي 3 بي سور 4. وهنا غادي نخدم اولار. اجي بعدا شنو هي اولار؟ وما هي اولار يا ترى؟ نشوفوا اولار. اولار هي واحد الصيغه اللي كتمكننا اننا نكتبوا السينوس ديال شي تيتا و لو كوسينوس ديال شي تيتا بواحد لا فورم اللي هي اكسبونسيال. فمثلا سينوس تيتا نقدروا نكتبوه هو اكسبونسيال اي تيتا موان اكسبونسيال اي او موان اي تيتا سور 2 اي. غادي نشوف واش صحيحه. دونك هادي اكسبونسيال تيتا كوسينوس يكون هو اكسبونسيال تيتا بلس اكسبونسيال موان اي تيتا سور 2. فوالا. علاش السينوس كيسوى هاد القيمه وكيسوى هاد القيمه؟ لانكم الا جيتو حسبتو هذا، فوالا افترضوا حنا نبداو من هادو نحسبوهم. الا حسبنا هادي غتكون هي كوسينوس، هادي نعوضوها بكوسينوس تيتا بلس اي سينوس تيتا، وهادي نعوضوها ولا موان، وهادي نعوضوها بكوسينوس موان تيتا بلس اي سينوس موان تيتا. هنا الا حسبتو باعتبار ان السينوس فردي والكوسينوس زوجي، زي حيدو هادي. الا حسبتو نبين لكم هاديك البلاصه، فوالا. الا حسبتو غادي كوسينوس غيمشي، علاش تولي عندنا كوسينوس تيتا بلس اي سينوس تيتا موان كوسينوس تيتا، حيت كوسينوس موان تيتا هي كوسينوس تيتا، ولكن سينوس موان تيتا هي موان سينوس تيتا. دونك غتولي موان اي سينوس تيتا هنا. بالتالي شنو غيطرا هنا؟ الكوسينوس ملي تحيدو الاقواس غيمشي، و السينوس غتولي موان مع الموان بلس غتولي 2 اي سينوس تيتا، وتحت عندنا 2 اي، مشات 2 اي مع 2 اي بقات السينوس. ونفس القضيه بالنسبه للاخرى، الا عوضتوها حتى هي غيمشي السينوس وغيبقى الكوسينوس. دونك وبالتالي هنا خصني نرد شي فورم بحال هكا اكسبونسيال اي تيتا بلوس ولا موان. هنا عندي بلوس، دونك بلوس اكسبونسيال موان اي تيتا. خصني نرد شي حاجه بهذا الشكل هذا. اوكي، خصني نرد شي حاجه بهذا الشكل، وانتم غتشوفوا شنو غادي يطرا من بعد. دونك سي غاسين دو فاكتور. هنا كما قلت لكم قبيله هذه نقدر نكتبها هي اكسبونسيال نقسم على جوج. دونك موان اي اولا ندير لا نو اكسبونسيال اي 3 بي سور 4 نقسم على جوج، دونك غتولي 3 بي سور 8 فاكتور. هنا باش تبقى ليا 1 شنو خصني ندير؟ هي اكسبونسيال موان اي 3 بي سور 8 باش يولي لي في اس 0، دونك سي 1 بلوس هنا باش تبقى ليا هذه خصني نزيد نفس القيمه. دونك 3 بي سور 8 ملي غنجمعهم مع بعضياتهم غتولي لنا واحد 2 الفوق غتختزل، نرجعوا لهذه. دونك انا حصلت على هذاك الشكل الجميل. دونك غاسين دو اكسبونسيال اي 3 بي سور 8. هذه على حساب الصيغه ديال اولار اللي عندي كتسوى كوسينوس. هذه كتسوى كوسينوس، دونك كوسينوس تيتا هي اكسبونسيال اي تيتا بلس اكسبونسيال موان اي تيتا سور 2. دونك هذه هي 2 فوا كوسينوس.
دونك هذه هي 2 فوا كوسينوس ديال 3 بي سور 8. اش غندير انا؟ غادي نتاكد هي هذيك. دونك شنو غندير؟ هذا مضروب في هذا يقدر يكون هو المعيار، مازال ما نجزموش، لانه باش يكون هو المعيار راه خصها تكون خصو يكون موجب. اوكي، وهذه هي الفورم الاكسبونسيال اي تيتا. اوكي، دونك غنجيب هاد 2 حدا غاسين 2، دونك غتولي 2 غاسين 2 فوا كوسينوس 3 بي سور 8 اكسبونسيال اي 3 بي سور 8. هاد الزاوية رئيسية لأنها ما بين 0 و 2 بي، ولكن خصني نتأكد بأن هذا إلي نتأكد بلي هو كوسينوس ديال هاد الزاوية هو بوزيتيف. جا خوت راه غلطت في هذاك الحل الثاني اللي هو زد 2. عرفت كيفاش غلطت فيه هنايا؟ بلاتي نعاودو، بلاتي زد 2 كون هو موان بي اللي هو موان اي ام بلس 2 موان غاسين دلتا اللي هي اي ام موان 2 زي سور 2. غلطتها. هاي الخطأ هو هذا. ماشي لا هو هذاك. لا دونك صح مزيان. نشوف هنا دونك جوج درت فيهم نفس القيمة. سمحوا لي هاد الخطأ انها غتكون بلوس وغتمشي ليا اي ام اي ام وغتبقى موان 2 زي سور 2 اللي هي موان 1 موان اي. صافي الحل راه بحال درت بجوجهم درت فيهم موان. انا ما عرفت كيفاش، ما عقلتش انا شنو درت. شنو درت ترجع للمونتاج ونصحها لكم. دونك هذا هو الحل الثاني اللي غادي يخرج، وبالتالي هذا هو اللي غنكتبو على الشكل المثلثي موان 1 موان اي. دونك دابا هو اللي غنكتبو على الشكل أسي عفوا لا فورم اكسبونسيال كيما طلبوا منا موان 1 موان اي. هذا إلي فاسيل، ما فيه زعما ماشي بحال الاخر، ما فيهش شي عكوسات. هنا يسوفي انني نحسب الموديول اللي هو يكون غاسين 2 نعمل به موان غاسين 2 سور 2 موان اي غاسين 2 سور 2. هنا غنطيحو في لوكال الاخر اللي فيه موان. دونك غاسين 2 فاكتور موان هذه هي كوس بي سور 4 موان اي سين اولا سين بي سور 4. هنا عندي موان شنو هي الزاوية؟ انا براسي ما حافظهمش، دونك خصني نرسم لانني ما تنقلش هكاك القواعد. خصني تيتا هنا خصني شي زاوية اللي هي عندها نفس عندها دي سينوس دي كوسينوس اوبوزي اللي هي هذه هي بي بلس تيتا. دونك هذه هي كوسينوس بي بلس بي زاو 4 بلس اي سينوس بي بلس بي زاو 4. دونك سي راسين 2 هادي غتكون هي 5 بي سور 4. دونك نكتبها نيشان بالشكل الأسي سور 4. هذا بوزيتيف وهذه زاوية اللي هي رئيسية. دونك سي بيان مزيان. انا كتبت زد 2 سو لا فورم اكسبونونسيال. نرجعو للبي دي اف. كنتمنى تكونوا فهمتوا بعدا كيفاش انكم تحلوا اون ايكواسيون دو دوزيام دوغري. نتوما تكونوا فاهمينها، فهمتي. انا عاد تنثبت لكم معلومات، انا عارف الناس ديال السيونس مات واعرين، انا عارفكم. فعل الخدمة خدمة العزيمة. كنستهنش بالقدرات ديالكم. تقدم إلى الأمام، نحن معك، سوف تصل. عارف أن عندكم عزيمة وإصرار يعني تديروا مجهود، لأنني حتى أنا كنت سيونس مات. أنت تستطيع. دونك وباقي سيونس مات وديما عسكرة القمر.
دونك هنايا نرجعو دابا درنا دو، غتبقى البارتي دو. هاد البارتي دو فيها شي حاجة عندها علاقة بالدوران، اوكي. وفيها فيها شي حاجة عندها علاقة بالجيومتري ولابليكاسيون ديال الجيومتري. لابليكاسيون ديال لي نورم كومبلكس على لا جيومتري. وهذا الشيء خصني نشرحو لكم بالتفصيل الممل، خصني نشرحو لكم مزيان. دونك غادي نحبس حد هنا، حيت انا باغي نشرح لكم داكشي مزيان صراحه. دونك نخلي فيديو اخر باش تقدروا تخدموا بزاف ديال يعني ما نشرح لكمش غير هاد التمرين، نشرح لكم حتى لي زوطخ كا وشي حوايج اللي ما كاينينش في التمرين. دونك غنحبس حد هنا لانني سجلت الفيديو وانا مزير بزاف. دونك خليه حتى نهار الحد وغنسجلو عاوتاني فيديو اخر. ومن بعد ندوز لكم لي ستركتور ابخي. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.